ملك قدوس سلام مؤمن حق واحد قهار. خلقت الخلق فأبدعت صنعك، وأتممت نعماءك على عبادك برسول أمي خاتم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وتركها على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. صلاة وسلاما عليك سيدي حبيبي رسول الله، وعلى آلك وصحبك وتابعيك وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فيا أحبتي في الله، كان شوال كما قلنا ذكرى لغزوة أحد، وتحدثنا فيها في لقائنا السابق. كذلك في العام الخامس من الهجرة في شوال أيضا كانت غزوة الأحزاب، الخندق. هذه الغزوة يا أحبة موضوع لقائنا اليوم عبر وعظات ودروس. السرد معروف والقصة يعرفها الجمع، ولكن كعادتنا نأخذ لقطات نأخذ منها الدرس والعبرة. لقد أغرى نصر أحد الكفار ويهود وكل القبائل العربية المحيطة بالمدينة أن تغزو رسول الله صلى الله عليه وسلم، وراح يراودهم حلم أن يستأصلوا الإسلام والمسلمين وهذا المنهج الوليد من أرض المدينة. تجمعت كل القبائل وقريش فيما يزيد عن 10,000 مقاتل، وتوجهوا صوب المدينة يغزونها. علم صلى الله عليه وسلم بذلك، فأشار عليه سلمان الفارسي بفكرة ليست بالعربية ولا يستعملها العرب، وهي أن يحفروا خندق في شمال المدينة. الذي ينظر إلى خريطة المدينة يجد أنها من الشرق والغرب مؤمنة بواقب، بوبرة الواقب. الوبرة يعني مكان مرتفع. هنا الجبل في الجهة الشرقية، وهنا جبل في الجهة الغربية، والجنوب فيه ديار بني قريظة الذين لهم عهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن من جاء يغزو المدينة فهم حرب عليه، ينفقون أموالهم وأنفسهم دفاعا عنه. دي كانت في الوسيطة اللي سيدنا رسول الله كتبها عندما جاء المدينة. فالمنطقة الوحيدة اللي ممكن يدخل منها عدو المنطقة الشمالية، فحفروا خندق طوله حوالي 2.5 متر، عمقه حوالي من 5 ل 7 متر، عرضه من حوالي 5 ل 7 متر. حفره صلى الله عليه وسلم والصحبة الكرام، وجاءت القبائل ووجدوا هذا الخندق. ظلوا يحاصرون المدينة مدة شهر، لا يستطيعوا أن يخترقوا الخندق، ورسول الله صلى الله عليه وسلم والصحبة الكرام يرابطون في رباط يحمون كل الثغور. يعني هو كانت الوظيفة
ان هم ممكن العدو يجي من هنا فينضحوه بالنبل، يضربوه بالنبل، فيحمون هذا المكان وهذا المكان وهذا المكان. ظل هذا الامر شهر في برد شديد قارس. اللي راح منكم المدينه يعرف ان شتاء المدينه بارد، برد قارس، جوع، حتى انهم كانوا يربطون الاحجار على بطونهم من شده الجوع، مش لاقيين ياكلوا. جوع شديد، برد شديد، خوف شديد، اضطراب شديد، حصار. جاءت كل العرب ترمي رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحبه الكرام بقوس واحد. القرآن الكريم يصور هذا الموقف فيقول: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. شوف الوصف، القلوب من كتر الخوف كأنها من كتر نبضها وخوفها الضربة توصل للحناجر. وزاغت الأبصار، خوف واضطراب. وتظنون بالله الظنونا، بدأ كل واحد من شدة خوفه ومن شدة قلقه واضطرابه يظن ان مفيش نصر وان دي النهاية وانهم هينهزموا وانهم لا يمكن ان ينتصروا. في هذا الجو الرهيب اللي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عايز يعرف خبر القوم، فيقول: من رجل يعلم لي خبر القوم ويكون رفيقي في الجنة. شوفوا الجائزة، عايز واحد منكم يطلع يروح يخش في القوم، في القبائل وقريش، يعرف لي اخبارهم ايه وهيكون رفيقي في الجنه. تصوروا الكلام ده من اجل مين؟ لصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، اكثر الناس ايمانا وتقى وقرب من الله. فلم يقم احد. فيكرر الرسول مره ثانيه فلم يقم احد. فيكرر الرسول مره ثالثه فلم يقم احد. فيكرر الرسول مرة رابعة فلم يقم أحد. 4 مرات. يقول عايز واحد يروح يشوف الناس عملوا إيه ويكون رفيقي في الجنة. لم يقم أحد حتى يضطر صلى الله عليه وسلم أن يسمي فيقول: قم يا حذيفة، قم يا حذيفة. فيقول حذيفة: فلم أجد بد أن أعصي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان خوف شديد، قلق، زلزال، اضطراب. هذا المظهر وهذه الحرب فيها دروس وعظات كثيرة. فيها أول درس الخندق. الخندق ده لما سلمان يعرضه على رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ به رغم أنه لم يكن من عادته، شيء غريب عليه. وده درس يقول لنا إن إحنا المسلم مفتوح، يأخذ بكل الأفكار، يأخذ بكل خير عند الناس، بل يأخذ أحسن ما عند الناس. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. القرآن يطالبنا إن احنا لا نفعل الحسن ولكن نفعل الأحسن. وجادلهم بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن، ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. الإسلام دايما يدفعنا إن احنا نعمل قمة الأشياء وأفضل الأشياء نأخذها إن كان فيها الخير للإسلام وإن كانت لا تتعارض مع ثوابت المنهج. وعلى هذا النهج صار صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل ما له عند الأمم خير. سيدنا عمر دون الدواوين، عمل الدواوين، لم تكن فكرة عربية. أرخ، عمل تاريخ، لم تكن فكرة عند العرب. ضرب العملة، لم تكن عند العرب. جيش الجيوش، زمان ما كانش في حاجة اسمها جيش، يلا نحارب الناس كلها تقوم تحارب. إنما عمل جيوش وجند ولهم رواتب وقسمهم كتائب، كل ده ما كانش موجود عند العرب. رآه سيدنا عمر فرأى فيه الخير للمسلمين فأخذ به.
وعلى ذلك العرب بعد ذلك أخذوا علوم الإغريق واليونان وترجموها واستفادوا منها وأبدعوا فيها. والمنطق التجريدي النظري بتاع أرسطو وسقراط غيروه إلى المنطق العلمي التجريبي اللي هو أساس نهضة أوروبا الآن، وتعترف أوروبا بذلك. المسلم يأخذ كل ما يجده من خير طالما لا يتنافى مع ثوابت هذا الدين. الأمر الثاني نظرية تفاؤل المسلم. تفاؤل المسلم، شوفوا الظروف اللي بيحكيها القرآن، في أكثر من كده خوف ورعب وقلق وجوع وبرد وحرب وقتال وحصار، ولكن سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام يعترض الصحابة وهم بيحفروا الخندق صخرة كبيرة، يقول يا رسول الله في صخرة كبيرة مش عارفين نكسرها، فيأتي صلى الله عليه وسلم فيضرب الضربة الأولى فيخرج منها شرر فيقول الله أكبر فتحت لي ديار الروم، ويضرب الضربة الثانية يقول الله أكبر فتحت لي ديار الفرس، ويضرب الضربة الثالثة يقول الله أكبر فتحت لي ديار الشام، وفي رواية فتحت لي ديار اليمن. يعني كل الدنيا فتحت لي. في هذا الجو وفي هذا القنوط وفي هذا الضيق، الظرف الضيق الخانق الضاغط، سيدنا رسول الله يبشر صحبه أنهم سوف يملكون ممالك الروم والفرس واليمن والشام. شوفوا تفاؤل وثقة رسول الله، رغم أن الظاهر يحكي أن كل الطرق مسددة وكل الطرق مغلقة، العرب كلها مفيش إلا أنت يا محمد والألف اللي معاك اللي واقفين تواجهوا كل هؤلاء، تكالبوا عليك وراحوا يقاتلون. وفي هذا الظرف يقول لهم فنحن هنملك الروم والفرس والشام واليمن. هذا تفاؤل المسلم. المسلم دائما يقول صلى الله عليه وسلم تفاءلوا ولا تشاءموا. دائما المسلم متفائل، تفاؤلوا بالخير تجدوه، يتفاءل بالخير. معنى كبير وثقة كبيرة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. الدرس الآخر درس الكفاءة والكرامة. الكفاءة والكرامة. سيدنا رسول الله في غزوة الخندق لما حفر الخندق حفره بإعمال عقله، لم يحفره بوحي، ما نزلوش وحي من السماء وقال له استمع كلام سلمان. هو لما عرض عليه سلمان الفكرة نظر إليها بعقله فرآها فكرة جيدة تحمي المسلمين وتمنع قريش والقبائل من أن يغزوا المدينة، فنفذها ورتب الجيوش 10 على كل هنا و10 هنا، ورتب الأمور ورتب كل ده. كان ترتيب علمي، رفع واقع، استعمال علم، استعمال واقع، استعمال قدرة، استعمال كفاءة. ولذلك لما جاء عمرو بن ود ده كان فارس عظيم في قريش، قال يا محمد اخرج لي من يقاتل. سيدنا محمد يستقرئ الأمر، مين اللي يقدر على عمرو؟ فأخرج إليه علي بن أبي طالب، لأنه كان فارس ومغوار وقوي ويستطيع أن يواجه. دراسة علمية على أساس الواقع، على أساس موازنات القوى، كل ده كان عقل رسول الله صلى الله عليه وسلم. لأن سيدنا رسول الله ما كانش آلة للوحي، يدخل الوحي من فوق ينزله من فوق إطلاقا، وإلا ربنا ما كانش قال لنا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الأسوة إحنا ما بينزلش علينا وحي، انقطع الوحي، فلا بد أن نتأسى به يكون رجل عمله إعمال العقل وإعمال المنطق والفكر. ولذلك سيدنا رسول الله في غير الرسالة، في غير أمور الرسالة كان بشر له قدراته وله كفاءاته يتعامل بها مع الواقع اللي هو عايشه. برضه في نفس الغزوة تحدث معجزات لرسول الله صلى الله عليه وسلم. كان في واحد اسمه جابر، فجابر كان عنده تيس يعني معزة، فما شاف الجوع والعطش والبرد والشدة اللي فيها المسلمين، فقال لما نذبح التيس ده ونعمل عليه شوية فتة
جيب الرسول وابو بكر وعمر يعني. فراح قال للرسول انت وخمسه سته كده تعالوا نعمل لكم تيست على المعزه تكفي كام يعني لو كانوا. فسيدنا رسول الله راح منادي في الجيش هلموا الى جابر، يلا جابر دعيكم. طلع يجي جابر مراته وقال انت عبد ايه؟ قالت له انا عبد وبتصل شويه. قال لها الرسول قال الجيش كله تعالى كله. قلت له والله هو الرسول مش هيفضحنا يعني. فجه سيدنا رسول الله كل ومشى وناس تاكل وتمشي وناس تاكل وتمشي، الجيش كله كل وشبع وبقي عند جابر من ايه؟ من حله فيها معزه وشويه فت. بركه من رسول الله، معجزه، معجزه تكسير الحجر، معجزه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. في هذا معجزه الملائكه. سيدنا جبريل جاء لسيدنا محمد بعد الغزوه قال أوضعتم السلاح؟ قال نعم. قال ولكن الملائكة لم نضع السلاح بعد، هلم إلى بني قريظة. يبقى الملائكة كانت بتقاتل معه وتحرس معه. كل دي معجزات حدثت لرسول الله. سيدنا رسول الله بعد غزوة الأحزاب يقول كلمة نقف عندها كثير نفهم. قال الآن نغزوهم ولا يغزونا. طب ايه الحاجات اللي خلت سيدنا رسول الله يقول خلاص بعد كده احنا اللي نغزوهم وهم ما يغزوناش؟ هل كانت هذه الكلمه وحي؟ برضه كانت استقراء علمي واستقراء واقع. طبعا هو مؤيد بالوحي انما ده استقراء علمي وواقع. لان الكفر يا احبه والظلم عندما يصل الى قمه ظلمه فاعرف انها بدايه النهايه. اما الظلم يزداد قوي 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 والليل الظلمه بتاعته تزداد قوي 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 قوي، اعرف ان شعاع الفجر قادم. دي سنه من سنن الله. لما تلاقي الظلم جاب اخره. ففي غزوه الاحزاب خلاص كلهم اتجمعوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هيعملوا ايه زياده عن كده؟ هيجيبوا ايه زياده عن كده؟ ما عادش عندهم حاجه زياده يعملوها. فكانت دي بدايه ان هم خلاص زي ما بنقولوا بالمثل كده البلدي جابوا اخرهم. فبعد ما جابوا اخرهم وما انتصروش يبقى الفجر قادم. فعندما ترى الظلم اشتدت وعندما ترى الكرب اشتد فاعرف ان بعد العسر يسرا وان مع العسر يسرا. هنا لما نيجي نقارن طب مين اللي نصر المسلمين في الخندق؟ هل كفاءة رسول الله صلى الله عليه وسلم أم معجزة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ السؤال بمعنى آخر، هل الإنسان في حياته يمشي ويخططها بكفاءته وبقدراته أم يخططها انتظار للكرامة؟ احنا عندنا كلمة كده دايما نقول لك يا عمي سيبها على الله. سيبها على الله دي كلمة لازم تنقال بمعنى التوكل الحقيقي. لأن المعنى الحقيقي للتوكل أجمل ما قيل في التوكل أن تتعب الجوارح ويستريح القلب. ده معنى الحقيقي للتوكل، إنك تاخد كل الأسباب وتستفرغ كل الأسباب ويبقى قلبك مطمئن أن النصر من عند الله. النصر من عند الله مش بسبب الأسباب اللي انت خدتها، إنما لازم تاخد الأسباب عشان يتحقق لك النصر. فسيدنا رسول الله استفرغ عليه الصلاة والسلام، استفرغ كل الأسباب وعمل كل المستطاع واللي يقدر عليه. ثم لما كانت قدرات الرسول كانوا 3000 مقاتل قدام 10,000، لما قدراته ما تقدرش تواجه قدرات الظلم هنا تتدخل الملائكة، هنا تتدخل البركة، هنا تتدخل المعجزة، هنا تتدخل الولاية. صحيح ان في حياتنا امور كثيرة ربنا يسرها لنا وما كانش في ترتيبنا ان ربنا هيسرها كده، انما ربنا لا ييسر الا بعد استفراغ الجهد. فان الله لا ينزل نصره على قاعد ولا على كسول ابدا. ربنا ما ينزلش نصره على متواكب، ربنا ما ينزلش نصره على فاقد للاخذ بالاسباب، انما ربنا ينزل نصره على قلب استفرغ الاسباب وعلى قلب اخلص العمل لله. زي ما قلنا ربنا لا يقبل العمل الا اذا كان صحيحا وخالصا. صحيح يعني تستفرغ الاسباب، خالصا تبتغي به وجه الله.
ولذلك سيدنا رسول الله لما استفرغ الأسباب نزل الله عليه نصرا من الله. يبقى الدرس الأخير إن معركة الخندق يا أحبة لم تكن معركة مواجهة وقتال. اللي قتلوا من المسلمين ومن الكفار يعدوا على أصابع اليد، 3 من الجيش المسلم و3 4 من الجيش الكافر، 7 8 9 اللي ماتوا في كل غزوة الخندق. طب امال ايه الغزوة وبلغت القلوب الحناجر؟ كانت معركة أعصاب، كانت معركة اختبار إرادة، ولم تكن معركة تضحية بالدم. في أحد مات 70 من الصحابة، إنما في الخندق مات 3 من الصحابة، استشهد 3 من الصحابة. إنما الخندق كانت أشد على المسلمين من أحد. ليه؟ لأنها كانت معركة إرادة، معركة ضغط على الأعصاب. ولذلك تشوف هنا كانت اختبار للإيمان ولليقين. أما تيجي ظلمة، وأما يجي فساد جامد، وأما يجي فتنة جامدة، وأما يجي تحدي جامد، ربنا يميز إيمان الناس. ولذلك اسمع القرآن يقول إيه؟ يقول ولما رأى المؤمنون الأحزاب، المسلمين بقى رأوا الدنيا كلها جمعت عليهم، المؤمن الصادق قال إيه؟ قال هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. يعني كل ما رأوا أن الظلمة بتشتد، وإن الفتنة تشتد، وإن الكرب بيشتد، قالوا ربنا وعدنا كده. جابوا الكلام ده منين؟ لأن الرسول كان علمهم قبل كده في الآية اللي نزلت أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ربنا مش هيدخلكم الجنة لما يختبركم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. شوف نفس الكلمة، وزلزلوا، وزلزل المؤمنون زلزالا شديدا، وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. من كتر الفتنة والشدة الرسول نفسه، سيدنا محمد اللي ربنا بيقص عليهم رسول سابق ورسل سابقة، الرسول نفسه اللي بيعص بالأمة أكثرهم كمالا يقول متى نصر الله؟ يا رب افرجها بقى، يا رب انصرنا بقى، دي الظلمة اشتدت، دي الفتنة اشتدت. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. جاي النصر بس أنت بتستعجل، سأريكم آياتي ولكنكم تستعجلون. ادعوا الله فإنه قريب. الحمد لله وصلاة وسلاما على رسوله الذي اصطفى، ثم أما بعد. أحبتي فيه، شوفوا المؤمنين قالوا إيه؟ أهل النفاق ومرضى القلب، المنافقون والذين في قلوبهم مرض يقولون ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ضعفاء الإيمان اللي في قلوبهم لسه مرض، والمنافقين يقولوا ان الرسول ده وعدنا غرور، ده كان بيقول لنا انتوا هتنتصروا والدين هينتصر وربنا هيمكنكم وهيملككم الارض، وربنا اذن ان الارض يرثوها عباده الصالحون. الله، طب فين ده؟ الناس خلاص يا موجودنا هتقتلنا. فالرسول كان بيوعدنا شيء فيه غرور، وكان بيوعدنا كلام، يا عم ده كلام فاضي اللي كان بيقوله وكلام مش مظبوط. فين النصر؟ احنا خلاص رحنا ضعنا. ده المنافق والذي في قلبه. لكن المؤمنين لما رأوا الأحزاب ورأوا الشدة قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. إنما التانيين إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فيا أحبة، المسلم لابد
أن يختبر وأن يفتتن وأن يبتلى، ليميز الله الخبيث من الطيب، ليميز الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. اللهم أعنا على حسن طاعتك وعبادتك وشكرك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واكفنا اللهم بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وبارك لنا في أولادنا وأزواجنا، واجعلهم ناجحين وناجحات، فالحين وفالحات، صالحين وصالحات، وانفعهم بالإسلام وانفع الإسلام بهم يا رب العالمين. اللهم أنعم على بلادنا بأمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك. اللهم أنعم على بلادنا بالأمن والأمان والسلام يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا اليوم يمر علينا بسلام وأمان يا رب العالمين، واجعله يوم خير ويوم أمان ويوم عز يا رب العالمين. اللهم أعنا على حسن طاعتك وعبادتك وشكرك. اللهم من حضر معنا هذه الجمعة يشكو ألما أو وجعا أو مرضا اذهب البأس رب الناس، اشفى أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم من غاب عنا هذه الجمعة يشكو ألما أو وجعا أو قيلا أو كرما أو أسرا اذهب البأس رب الناس، اشفى أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أقصي عن الأقصى يعود، اللهم اجعلنا جندا بهم الأقصى يعود. اللهم اقتلهم قتلة كقتلة عاد وثمود. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر.